هلو جايز، مرحبا بكم في فلوق جديد. مسكينه، مرحبا بكم في فلوق جديد. ما كنتش غادي نصور هذا النهار وكي غادي نصوروا لكم، ما عرفتش فوقاش غادي نحطوا لكم ان شاء الله. ما عمري درت هذه البدايه بحال هكا، ولكن عتوقع لنا واحد المشكل دابا. صحيبتي اللي هي عشيرتي كانت جالسه كتلعب بهذه دابا، واش هذه كيلعبوا بها الناس؟ سكتي تقولي شي كلمه راني كانت كتلعب بهذه. المهم ما تديوش على هاد الروينه اللي عندي في البيت. كانت جالسه كتلعب بهذه، واش هذه كيلعبوا بها الناس؟ جلست كتلعب بها شويه كنسمع انا سمعت عرفت الطياره تجي شقفه بقات كتغوت. راه نوريوهم راه مسكينه، قالت لي عطيني شي حاجه باش عطيتها ليلى جد ما شدولهاش، عطيتها اولوز ويشد لها. شوفوا دم شنو هذاك اللي ضربتي صبعك؟ صبعها شحال نزيف وقع نزيف. ولكن ديما تنقول لكم خليو اولويز عندكم، اتونسيون خليوها عندكم في الساك، تحصلوا. دابا صافي راني غنديبانيها، ندير لها هادو. راه نشوفوا صبعك، راه نشوفوا كنا ما قادراش تولي. شوفوا ولا لا، باش هاد الخطره ما تعلميش تهزي بك كيلعبوا به الناس. المهم خليكم معايا كنبغيكم. شوفوا على حاله فيها انايا. المهم يلا قاديت ماكياج، حاولت انني ندير شي حاجه اللي تكون ما معيقاش. وشنو اخر دابا هنايا درت غير بود غلي، بغا نخليها واحد شويه ونحيدها. من بعد غادي نشف هذا الشعر. حاولت انه ينشف بوحديته ولكن ما نشفش، غنحاول انه ينشف واحد شويه باش نمشي نتلاقى صاحبتي. شفت شعري فيت في بالسيشوار. ما عرفتش واش نصايبو بالبلاك ولا بلاش، ما عارفاش. المهم صافي ويا بشحال هضرت هاد النهار فيا الدوخه. كنت غادي نوريكم لي فيتامين اليوم، ولكن نخليهم حسن ندخلهم لكم فلوق بوحديتو، زعما فيديو بوحديتو لي فيتامين اللي كناكل انايا باش تستافدوا. نقول لكم شنو اللي زوين فيهم، شنو اللي خايب، شنو اللي وافقني، شنو اللي ما وافقنيش، المهم الى اخره. حاجه واحده اخرى اليوم بيتيت غادي نشري شي حوايج، يمكن غادي نشري شي حوايج الا شريتهم نبارطاجيهم معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. صافي خسرنا فلوس، خسرنا كل شيء وراجعين للدار بكل فرح. فينالمون من بعد ما صافي تقدينا سالينا التقديه، ما قدرتش انني نجلس في البرج. عرفتوا البرج راه عامر، سورتو انه السبت، عرفتوا ديك القضيه عامره. صافي دابا جينا السيور ديالي تحلوت، جينا غادي نجلسوا في ماكدو. بدات تلقاو عامر، انا بانت لي قضيه عامره، بدات تلقاو خاوي. رجعت للدار، عرفتوا تسخسخت لدرجه اني ضربت السفنجه على قلبي. شوفوا الحاله شوفوا البيت كيفاش مروم. المهم ما تبداوش على البيت، شوفوني انا نساو البيت عليكم. فريمون عيينا، ما عجبتنيش الخرجه. عرفتوا علاش؟ لان كان السبت والدنيا كانت عامره بزاف. يعني مشيتي القهوه عامره، مشيتي الماكدو عامر، البرج عامر، فين ما مشيتي عامر. وفي نفس الوقت ما كانش عندنا الوقت، لان الوقت كامل خديته غير في الشري. فهمتوا؟ مشيت كنشوف الحوايج، نشوف شنو الجديد اللي خرج. مشيت كنشوف عاوتاني لي برودوي المكياج وديك التخربيقات. المهم ديما البلاصه اللي كتاخدي الوقت هي البلاصه ديال صبايغه الشعر ولي شامبوان. هما الحوايج الاكثر حاجه اللي كياخذوا لي الوقت بزاف. وايضا لي جي نيتويون ديال الوجه. ديما كنقدر نجلس تما حتى ساعه ساعتين، المهم ما عنديش مشكل. كنبقى نمشي ونرجع دونك صافي. دابا لا بروميير شوز اللي غادي ندير سي غادي نبدل هاد الحوايج، غادي نجمع هاد الروينه هادي. ما نقدرش نجلس بحال هكا، يعني ما نقدرش نخلي هادشي بحال هكا. اوتر شوز داكشي كامل اللي شريتها هو دابا.
وصافي. ولي شوفي يديك يولاو، ماما شتي يديك يولاو، ما عرفتش كيفاش ولاو لي هكا. قالت لي ما كتخرجيش كيفاش ولاو لك هكا. عرفتي باش فاش كنمشي فاش تمشي نعملنا كتشبط فيا ديما، ما كتبغيش تحيد. دابا هكا يبقى ما غتحيدش والله. المهم دابا صافي جيت ارتاحيت وداكشي. جيت ارتاحيت وغادي ناكل وصافي. لا داعي انا نوريكم شنو غادي ناكل. نوريكم مناضه. شنو هذا؟ خبيز فيه كفيته. واخا ما بغيتش بالخبز ولكن هي قالت كولي بالخبز. كولي بالخبز. تقولي ماما كولي بالخبز راكي وليتي شنو اللون ديالي غري. ما قالت سمراء، ما قالت غوز، ما قالت حمراء، قالت غري وليت. المهم صافي هادشي كان غادي ناكل واحد شويه وما نعرفش غادي نكمل لكم هادشي ولا ما نكمل ولا ما غنكمل لكمش. سينو نقدر بلاتي شويه ونوريكم شنو شريت وصافي. يلا خليكم معايا. انا شنو شريت؟ ما وريتينيش. ماما قالت لك وريني انا شنو شريت. انا تواشد العياشي ماشي شي حاجه. عطيني ديال بوب كرم. والله الا كان دونك قلت علاش ما نوريكمش داكشي اللي خديت دابا، احسن ما نوري لكم حتى الفيديو واحد اخر نجمع لكم كلشي دقه. فاول حاجه شريت ليا هادي ديال كومباكت. هادو زوينين من ضمن لانجات اللي انا كنستعمل بزاف وكيعجبوني بزاف. وما عرفتش علاش لانجات اللي تيكونوا دايرين باش يتحيدوا المكياج ما كيوافقونيش، كيديروا لي حليبات بحال حبوب تحت الجلد. انا ما عرفتش علاش. فوالا كنستخدم هذه اللي فيها بزاف. ونصيحه نقدر نقول لكم هي وياكم شي خطره تمسحوا الوجه ديالكم. سمحوا لي شي خطره تمسحوا الوجه ديالكم باللانجات وتخليو داك لا ماتير ديال اللانجات في وجهكم. لا، من الاحسن انك تنيطوي وجهك باللانجات ابري سا تمشي ديري ديماكيون ديالك كما درت انا قبيله. دونك فوالا كنمسح باللانجات من بعد كندير داك الديماكيون ديالي والطونور في نفس الوقت وعاد من بعد كنغسل الوجه ديالي بالجل نيطويون ديالي. دونك فوالا كاينه هذه. لو بري ديالها دايره 22 درهم، تحسب لكم في لاكاس 23 درهم. ابري سا خديت هذا المنبر خديت هذا المبرد هذا اللي جاي من هنايا هكذا بوانتو، ومن هنا فيه هاد اللعيبه هذه باش كنقدروا نحيدوا لا بومورت من الدفار. فوالا هذا البري ديالو ما عقلتش بكل صراحه، ما عقلتش. خديت اوسي دي فوزونغل ها هما. واخا انا الطبيعه ديال الدفاري طوال هانتوما، يعني الدفاري طوالين، ولكن جيم بيان انني ندير لي فوزونغل مره كيعجبني داك الشكل ديال لي فوزونغل. فهاد الباكيه هذه كامله كدير فيها 100 ظفر، كدير 13 درهم بحال هكذا. فوالا كاينه هذه. من بعد بالنسبه لي فيرني خديت هاد لي 3 كولور. خديت هاد اللون هذا اللي هو طوندونس حاليا، هاد لو جون هكذا، عمري درت صباغه في هاد اللون. من بعد خديت هذه واللي عندي منها جوج، وهذه الثالثه هاد لا كولور اللون اللي كان حماق عليه. ومن بعد خديت هاد اللون هذا فوالا كيجي نيود. وفوالا هاد لي كولور جوجهم نيود. هذا هو اللي جاي اصفر فاقع. اغلبيه لي كولور كنكون دايره انايا هما هادو يكونوا بحال هكذا. فوالا بعدين خديت هاد الصباغه هذه ديال غارني اللي غادي نديرها ان شاء الله. ما عارفاش امتى غادي نصبغ شعري، مي كيعجبني انني ندير لون غامق في شعري فاش يبدا يبرد الحال. يعني اون فوا كي غادي يبدا يبرد الحال عاد غادي نابليكيها في الشعر ديالي، ما نديرهاش دابا بيان سور. فوالا كاين هذه هذه نقول لكم بني داكن مارون فونسي نيميرو 3. هانتوما باش بالنسبه للبنات اللي تبغي شي وحده تاخذها ولا شي حاجه. دونك ها هي هذه الثمن ديالها 44 درهم. من بعد خديت هاد لو جيل نيتوايون هذا
ديال كلينال كلير. شوفوا نقول لكم واحد الحاجه، انا اللي خديت هذا وما عرفتش الثمن ديالو حيت كان محطوط واحد البلاصه اللي كانت مكتوبه فيها 59 درهم، ولكن انا ما كناخذوش ب 59 درهم، فما عرفتش واش زايدين في الثمن ولا. المهم هذا مقشر يومي للوجه خالي من الزيوت، هذا سورتو كيصلح للبشره الدهنيه بحالي انايا، هذا زوين. واول حاجه كيكتبوا فيه هي مورنينغ انرجي، دونك هذه الحاجه الوحيده اللي كتعجبني انا. عرفتي فاش كتغسلي به كتحسي بوجهك نقي بزاف، كتحسي بواحد الانتعاش، وفي نفس الوقت كديري كوماج للوجه ديالك. بالنسبه لي شامبوان وهي اخر حاجه، وخديت اوسي فيتامين اللي كناخذو التساليه، ما غاديش نوري لكم دابا بيان سور حتى ندير لكم فيديو اللي هو من ضمن الفيتامينات اللي انا تنحماق عليهم واللي انا هما اللي شادين فيا اكثر. فغادي نوريكم لو شامبوان اللي خديت حاليا اللي هي هاد لاكام هادي. شوفوا ها هي. فبالنسبه لهاد لاكام هادي ديال انسيف، سي بور لا بروميير فوا غادي نستعمل شامبوان ديال انسيف. كنت كنستعمل السيروم ديال انسيف زوين، فهذا راه جديد. انا اون فوا كنشوف شي شامبوان وما غاليش بزاف وجديد، ديما كنقول لكم شامبوان ما يفوتش 50 درهم صافي، 50 درهم لتحت ما يفوتهاش. فاون فوا كنشوف شي شامبوان جديد خديته، وهذا الحاجه اللي خلاتني نزيد انني ناخذه هو انه مصيب من زيت الخروع وفيه كيراتين فيجيتال. دونك فوالا اكثر حاجه عجبتني هي ديك زيت الخروع اللي فيه. خلاص الريحه ما نعاودش لكم، الريحه شي حاجه زوينه. من بعد كاين هاد لابري شامبوان ديالو، لابري شامبوان ديالو نقول لكم، نحاول نقول لكم يعني شنو دايرين فيه دي فيتامين، كاينين دي فيتامين بزاف ديال لي فيتامين كاينين، وكاين زيت الخروع وكاين كيراتين فيجيتال. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا. ومن بعد دونك شوفوا دونك نقول لكم واحد الحاجه، فاش كناخذ شي شامبوان كنحاول انني ندير لاغام كامله، يعني ندي لاغام كلها، ماشي ندي شامبوان ولا. علاش؟ لان هذا ما غيديرش بوحدو، هذا غيكملو هذا، وهادو بجوج غيكملهم هذا. فهمتوا؟ حاولوا انكم ديما فاش تاخذوا شي حاجه خذوها بلاغام ديالها. من بعد خديت هذا ديالهم اللي هو كيدار كزيت مور ما كتخرجي من الحمام، اولا فاش كيكون هكا شعرك ناشف، يعني شعرك بحال هكا ناشف ولا داكشي كتابليكيه في لي لونغور ديال شعرك. انا نقول لكم شوفوا الحاجه اللي زوينه سي كو دايرين هنايا انتردي المقص. شوفوا انتردي المقص، انو با نو با كوبي لي شوفو. غنقول لكم حاجه واحده اخرى اللي هي هاد لا كريم هادي كتبين على انها كتطول 3 المرات الشعر، يعني مدوبله في 3. ها هي مدوبله 3 المرات. هذا هو الحاجه اللي عجبني بزاف انايا، وغادي نجرب. شوفوا انا غادي نجرب وغادي نحاول نقول لكم الراي ديالي فيه، يعني تدوز شي شهر ولا هكا وانا كنجرب فيه عاد نعطيكم الراي ديالي فيه. حاجه واحده اخرى بغيت نقول لكم، هذا شامبوان خديته ب 24 درهم، شامبوان ب 24. هذا كنظن بكدا و30، كنظن بكدا و30، وهذا بكدا و40. المهم ما بقيتش عاقله بالضبط، ولكن هادشي اللي كاين. فوالا هادو هما الحويجات اللي انا خديت. كما قلت لكم الفيتامين خليهم ابار، هذا كندير لكم فيديو عليهم، نهضر لكم عليهم طريقه باش تاكلوهم، امتى تاكلوهم، لما كيصلحوا لما ما كيصلحوش الى اخره. وفوالا هادشي اللي كاين. هضرت بالغوات والناس ناعسه. دونك فوالا هادشي اللي خديت، انا وريتكم كلشي. حاجه واحده اخرى اللي بغيتو فيديو على كيفاش كنصايب لي فوزونغل، هادو ماشي فوزونغل هادو ضفاري، ولكن الا بغيتو فيديو كيفاش انا كنصايب لي فوزونغل خليوها لي في لي كومونتير، حيت بزاف من البنات اللي تيبغيو يلصقهم. انا صافي عييت وجاتني الدوخه وجاني العيا. حاجه واحده اخرى اللي غنوريكم هي انستغرام ديالي، بالنسبه للبنات اللي تيبغيو الانستغرام ديالي ومازال ما لقاوهش، فها هو الانستغرام ديالي. هذا هو الانستغرام ديالي. شوفوا راه كنبوستي بزاف ديال الحوايج، كنبوستي بزاف ديال الفيديو، كنبوستي بزاف، مهم بزاف واغلبيه لي ستوري. فوالا جو بوست لي ستوري نوريكم هانتوما، كنستوري معاكم، كنحط معاكم داكشي اللي كاين وهادي. دونك فوالا هادشي اللي كاين. حاجه واحده اخرى اللي غادي نقول لكم، نتلاقاكم ان شاء الله الفيديو الجاي. طولت بزاف كنبغيكم بزاف، نتلاقاكم فيديو جاي ان شاء الله. الموضوع نتوما اللي كتختاروه في الانستغرام، وانا كنجي هنا كنطبقو. فهادشي كنقول لكم